بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا تحت عنوان إزاحة شبهة، حيث قلنا بأن الكلمة إما اسم وإما فعل وإما حرف. وحينما نقول المشتق الأصولي، يعني هذا المصطلح المشتق الأصولي، فبكلمة المشتق تخرج الحروف. عندنا أسماء وأفعال وحروف. بكلمة المشتق تخرج الحروف، لأنها ليست مشتقة كلها، يعني كل الحروف ليست من المشتقات. وبقولنا الأصولي تخرج الأفعال، لأن الأفعال وإن سميت مشتقة بالاصطلاح النحوي ولكنها لا تسمى مشتقة بالاصطلاح الأصولي. إذن المشتق الأصولي منحصر بالأسماء فقط وفقط، ولا يشمل لا الأفعال ولا الحروف، مختص بالأسماء. وهم مو كل الأسماء، بل الأسماء بالخصوصيتين المتقدمتين اللتين اشترطناهما للمشتق في علم الأصول: الجري على الذات، وانتفاء الوصف لا يؤدي إلى انتفاء الذات كما تقدم. ولذلك المصنف قدس سره يعقد بحثين استطراديين. البحث الاستطرادي الأول يتعلق بالأفعال، والبحث الاستطرادي الثاني يتعلق بالحروف لبيان مطالب استطرادية. أما المبحث الأول في الأفعال لبيان الفرق بين الأسماء والأفعال من حيث دخالة الزمان في الأفعال كما يدعى، حيث قال المصنف قدس سره: ادعى مشهور النحويين أن الزمان داخل في معنى الفعل، والفعل يدل على الزمان بالدلالة التضمنية، ولذلك أخذوا الزمان في تعريف الفعل، حيث قالوا الفعل ما دل على معنى مقترن بزمن أو بزمان. والمصنف يقول هذا اشتباه منهم، وإن كان هذا أمرا مشهورا لكنه اشتباه، فرب مشهور لا أصل له. ويستدل على هذا المطلب، يعني على اشتباه النحاة وعدم دخالة الزمان في الفعل، يستدل على ذلك بدليلين ويؤيده بمؤيدين. فالمجموع 4 بيانات لإثبات أن الزمان ليس دخيلا في معنى الفعل. البيان الأول الذي هو الدليل الأول، وهو إشكال أو جواب نقضي على النحاة. بيانه
فيما يتعلق بالأمر والنهي، الفعل الدال على الأمر والنهي. فلا شك ولا شبهة أن الأمر والنهي داخلان في الفعل، هما فعلان، فعل الأمر صلي، والنهي لا تشرب، من الأفعال أو ليس من الأفعال؟ من الأفعال. فإذا كان الزمان داخلا في معنى الفعل بنحو الدلالة الوضعية التضمنية، لكان هذا يعني أن الزمان دخيل في معنى الأمر والنهي. كأننا نشكل قياس، يعني الأمر والنهي فعلان، نوع من الأفعال، والأفعال الزمان دخيل في معناها، فالأمر والنهي الزمان دخيل في معناهما. ولكن التالي باطل، لأن الزمان ليس دخيلا في معنى الأمر والنهي. لا يمكن أن نقول بأن الزمان دخيل في معنى الأمر والنهي. أصلا الزمان ليس دخيلا في معنى الأمر والنهي. لماذا الزمان ليس دخيلا في معنى الأمر والنهي؟ الجواب: وذلك لدليلين. الدليل الأول، يعني الآن راح نذكر دليلين على ماذا؟ على أن الزمان ليس دخيلا في الأمر والنهي. الدليل الأول هو أن الأمر والنهي، الفعل الدال على الأمر والنهي يتكون من مادة تدل على الحدث. حينما نقول اقرأ فمادته القراءة، وهو الحدث في قبال غيره من الأحداث، في قبال الأكل والشرب والنوم وغير ذلك. وهيئة تدل على نسبة هذه المادة إلى الفاعل، يعني صدرت من فاعل. ففي فعل الأمر يدل فعل الأمر بهيئته ليس على الصدور في الزمان الماضي، وإنما طلبوا صدور المادة من المأمور والمخاطب. فحينما أقول لك اشرب، فالمادة هي الشرب، والهيئة تدل على ماذا؟ على طلب إيجاد الشرب من قبل المخاطب، فهو بمادته يدل على أصل الحدث، وبهيئته يدل على طلب إيجاد ذلك الحدث. وكلاهما، يعني المادة والهيئة، لا تعلق لهما بالزمان أصلا. فالمادة تدل على أصل الحدث دون النظر إلى الزمان. أصل الشرب، أصل القراءة، لا علاقة لها بالزمان الماضي أو الحالي أو المستقبل. والهيئة تدل على طلب الفعل دون النظر إلى الزمان. فلا المادة تدل على الزمان ولا الهيئة تدل على الزمان، فكيف يقال فعل الأمر يدل على الزمان؟ أصل لا يدل على الزمان. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني،
طبعا هاي الدليل الأول والدليل الثاني كلها ضمن الدليل الأول اللي هو الجواب النقضي. زين، الدليل الثاني: لو كان الزمان دخيلا في معنى الأمر والنهي لكان الامتثال مستحيلا. يعني قياس استثنائي راح نسوي. لو كان الزمان دخيلا في الأمر والنهي لكان الامتثال مستحيلا، والتالي باطل لأن الامتثال ممكن، فالمقدم مثله، يعني الزمان ليس دخيلا. توضيح هذا المطلب: لو قلنا بأن الزمان دخيل في فعل الأمر، فحينما يقول المولى صلي فالزمان دخيل في معنى قوله صلي إذا كان الزمان دخيلا. فالمولى حينما يطلب مني الصلاة، صلي هو يدل بالهيئة على طلب المادة، فحينما يطلب مني المادة هل يطلب مني المفهوم أو يطلب مني المصداق؟ أعيد بيان هاي العبارة حتى أدقق بها أكثر. لو كان الزمان دخيلا في معنى الأمر، دخيلا في معنى الأمر، فهل المولى يطلب مني، لأن الأمر يدل على الطلب، فهل المولى يطلب مني مفهوم الزمان أو يطلب مني المصداق والفرد للزمان؟ واحد من اللو المفهوم لو المصداق. إن كان المطلوب هو المفهوم فالمفهوم وجود ذهني يستحيل تحقيقه في الخارج، فكيف يمتثل المكلف إذا كان المطلوب منه هو المفهوم الكلي للزمان؟ فالمفهوم الكلي للزمان مفهوم ويستحيل أن يتحقق في الخارج، فكيف يمكن للمكلف أن يمتثل وأن يوجد ذلك المفهوم الكلي في الخارج؟ هذا مستحيل. أما إذا قلت لا، المراد ليس هو المفهوم الكلي وإنما المراد هو المصداق والفرد، فنقول إن كان المراد هو طلب المصداق والفرد فنسأل أي فرد يراد تحصيله من قبل المولى؟ هل هو الفرد الذي في الزمان الماضي أو الفرد في الزمان الحاضر أو الفرد في الزمان الآتي والمستقبل؟ فإن كان المراد هو طلب الفرد، يا فرد، الفرد الذي مضى وانقضى، فنقول تعلق الطلب به مستحيل، لأنه إن كان حاصلا في الزمان الماضي فالأمر به تحصيل للحاصل، وإن لم يكن حاصلا في الزمان الماضي فإيجاده ممتنع عقلا. إذن لا يمكن أن يتعلق الطلب بالفرد الذي وقع في الزمان الماضي.
زين. إذا ما قلنا في الزمان الماضي نقول لا، الفرد الحاضر. لماذا لا نقول بأن الطلب يتعلق بالفرد في الزمان الحالي؟ الجواب هذا أيضا مستحيل. تعلق الطلب بالفرد في الزمان الحالي مستحيل أيضا. لماذا؟ أولا، لا يوجد لدينا زمان حالي وحاضر، لأن أي لحظة زمانية تضع يدك عليها هي صارت شنو؟ من الزمان الماضي. فلا توجد لدينا لحظة زمانية نستطيع أن نسميها زمان حاضر حتى يقع الامتثال في هذا الزمان الحاضر. أي لحظة تضع اليد عليها صارت لحظة، يعني احسبها بالثواني. إذا تقول هذه الثانية رقم 15، الآن هي شنو صارت؟ بعدك ما تكمل كلامك هي صارت الثانية 16، يعني 15 صارت ماضي. فلا يوجد لدينا زمان حاضر. وثانيا، لو كان المراد هو الامتثال في الزمان الحاضر فإما أن يكون المكلف متلبسا بالفعل ومشتغلا بالفعل المطلوب، وإما أنه الآن ليس متلبسا بالفعل. فإن كان مشتغلا بالفعل في الحال فأمره ايش راح يكون؟ تحصيل للحاصل. وإذا كان ليس مشتغلا الآن بالفعل فهذا يعني أنه بعد أمره بالفعل متى يشتغل بالفعل؟ سيكون في الزمان الآتي وليس في الزمان الحالي. إذا لا يمكن أن يؤمر المكلف بفعل وأن يأتي به في الزمان الحالي، لأنه إن كان مشتغلا به الآن فالأمر به تحصيل للحاصل، وإن كان غير مشتغل به الآن فأمره به الآن مستحيل، لأنه إذا أراد أن يبدأ بعد ثانية أو ثانيتين ويكون بدايته في الزمان المستقبل وليس في الزمان الحالي. إذن لا يمكن أن يتعلق الطلب بالفرد الماضي، لأنه إما تحصيل للحاصل وإما مستحيل إيجاد ما لم يكن موجودا في الزمان الماضي، وإما يتعلق بالفرد الحالي. وشنو أجبنا عنه؟ أولا، لا توجد لحظة حالية، الحال لا وجود له. وثانيا، إما هو منشغل فهذا تحصيل للحاصل، وإما غير منشغل فانشغاله سيكون مستقبليا. يبقى عندنا يا فرض. الفرض الثالث أن يكون المطلوب هو الفرد المستقبلي. أن يكون المطلوب هو الفرد في المستقبل. يعني حينما يقول المولى صلي فكأنه قال أريد منك الصلاة المقيدة بكونها في المستقبل. حينما يقول صلي شو يريد المولى؟ ماذا يريد؟ صلي. أريد منك وأطلب منك صلاة موصوفة ومقيدة بكونها في الزمان المستقبل. إن كان هذا المراد فامتثاله مستحيل. ليش امتثاله مستحيل؟ لأن أي صلاة تقوم لتأديتها لا يصدق عليها أنها صلاة في الزمان المستقبل، وإنما يصدق عليها صلاة في الزمان الحالي.
فكيف تحقق لنا صلاة في الزمان المستقبل؟ يمكن أو لا يمكن؟ لا يمكن، لأن كل صلاة تهم بها وتبدأ بها وتنشغل بها فهي ليست صلاة في الزمان المستقبل، وإنما هي صلاة في الزمان الحال والحاضر، فلا يمكن الامتثال. لا، هو احنا الصلاة أول كم دقيقة في أثناء الصلاة، مثلا في منتصف الصلاة، الآن أنت حالتك حال شنو؟ تصلي مثلا. المستقبل المطلوب في زمن الأمر تكون الصلاة مستقبلية إذا كان المستقبل كزمان دخيلا في المعنى والمدلول، إذا كان دخيلا مو كقيد خارج، نحن كلامنا عما لو كان الزمان دخيلا، فإذا كان دخيلا فلا يمكن امتثاله. إذن خلاصة الإشكال الأول النقضي، نقول لو كان الزمان دخيلا في معنى الفعل لكان دخيلا في فعل الأمر والنهي، وهذا ما لا يمكن الالتزام به، لأن الزمان ليس دخيلا في فعل الأمر والنهي لدليلين. الدليل الأول أنهما يتكونان من مادة وهيئة، وكلاهما لا يدل على الزمان. والأمر الثاني لو كان الزمان دخيلا فيهما لكان الامتثال مستحيلا، لأنه إن أريد المفهوم فالمفهوم وجود ذهني لا تحقق له في الخارج حتى يحصل الامتثال، وإن أريد المصداق فأي مصداق في الزمان الماضي أو الحاضر أو المستقبل، والثلاثة يستحيل إيجادها. إذن الزمان ليس دخيلا في معنى الأمر والنهي. نعم نفس الإنشاء الذي هو الأمر والنهي، نفس صدور الإنشاء من المتكلم حينما يقول صلي، نفس الإنشاء هو صادر في الزمان الحالي، لأنه زمان النطق والتكلم. يعني الآن حينما أقول لك صلي، هاي كلمة صلي متى وقعت؟ أثناء التكلم، يعني في الزمان الحال، يعني حال التكلم. وقع في زمان أو لم يقع في زمان؟ وقع في زمان. نفس الإنشاء وقع في زمان، وهذا ليس مختصا شنو بفعل الأمر والنهي، بل حتى الفعل الماضي. الآن حينما أقول ذهب زيد، هاي كلمة ذهب زيد متى وقعت مني؟ الآن. حينما أقول يذهب زيد، الآن أنا قلت يذهب زيد. بل حتى الجملة الاسمية زيد عالم، هاي وقعت في الحال أو لم تقع في الحال؟ وقعت في الحال، ولكن وقوعها في الحال شيء ودلالتها على الزمان شيء آخر. نحن ماذا ندعي؟ أن الأفعال لا تدل على الزمان، فعل الأمر والنهي لا يدل على الزمان بالدلالة الوضعية التضمنية. هذا لا يتنافى مع قولنا أن فعل الأمر والنهي لا بد أن يقع في زمان. ذهنك وياي لو فعل الأمر لا بد أن يقع في زمان. يا زمان التكلم. حينما أقول صلي، هو صلي يقع في زمان التكلم،
لكن هذا لا يعني أن الزمان أخذ في معنى الفعل وجزء المعنى، لا، الأمر ليس كذلك. لذلك نقول الزمان ليس دخيلا في فعل الأمر والنهي. نعم، فعل الأمر والنهي لا بد أن يقع في زمان، كما الجملة الاسمية لا بد أن تقع في زمان. نعم، كلامنا هذا كله لا يتنافى مع إيماننا بأن فعل الأمر والنهي يمكن أن يدل على زمان حالي أو مستقبلي، ولكن لا بدلالة وضعية تضمنية كما يدعي النحاة، وإنما يكون بحكم العقل كما سيأتي بيانه بعد قليل إن شاء الله. قال: إزاحة شبهة. قد اشتهر في ألسنة النحاة ماذا اشتهر؟ دلالة الفعل على الزمان. أي دلالة؟ طبعا بالدلالة الوضعية التضمنية، أي أن الزمان جزء الموضوع له اللفظ، حتى أخذوا الاقتران بها. بمن؟ يعني الدلالة على الزمان في تعريفه، تعريف الفعل، فعرفوه قالوا هو كلمة تدل على معنى مقترن بزمن، وهو اشتباه. أخذهم الاقتران بالزمان في تعريف الفعل اشتباه، ونستدل على ذلك بدليلين ومؤيدين. الدليل الأول ضرورة، الدليل الأول اللي قلنا هو شنو؟ إشكال نقضي أو جواب نقضي. ضرورة عدم دلالة الأمر ولا النهي عليه، يعني على ماذا؟ على الزمان. لماذا الأمر والنهي لا يدل على الزمان؟ قلنا أولا لأنه مادة وهي وكلاهما لا يدل على الزمان، وثانيا يلزم منه استحالة الامتثال. ضرورة عدم دلالة الأمر ولا النهي عليه، بل على، يعني بل يدلان الأمر والنهي على إنشاء قلب الفعل أو الترك، لا يدلان إلا على طلب الفعل والترك دون نظر إلى الزمان. طبعا بل يدلان على إنشاء طلب الفعل أو الترك، هاي بالهيئة أو بالمادة؟ بالهيئة. فالمادة هي الحدث، والحدث لم يؤخذ فيه الزمان، والهيئة لا تدل إلا على إنشاء طلب الفعل أو الترك. في الأمر طلب الفعل، وفي النهي طلب الترك أو الزجر، دون أن يكون الزمان مأخوذا لا في مدلول المادة ولا في مدلول الهيئة. بعد تضيف الإشكال الثاني أو الدليل الثاني اللي ذكرناه، وهو أنه لو كان الزمان دخيلا في المادة أو الهيئة لاستحال امتثال، والتالي باطل فالمقدم مثله. شرحناه تفصيلا. نعم، غاية الأمر نفس الإنشاء بهما، يعني بمن؟ بالأمر والنهي. متى يقع؟ في الحال. نفس الإنشاء بهما في الحال، فنفس الإنشاء مبتدأ، خبره في الحال. نفس الإنشاء متى يقع؟ يقع في الحال، لكن هذا لا يعني أن الزمان دخيل
في معنى الأمر والنهي. غاية الأمر نفس الإنشاء بالأمر والنهي هو يقع في الحال، كما هو الحال في الإخبار بالماضي قام زيد، أو المستقبل سيقوم زيد، أو بغيرهما كالجملة الاسمية. فالإخبار بالماضي أو الإخبار بالمستقبل أو الإخبار بالجملة الاسمية متى يقع؟ يقع في زمان أو لا يقع في زمان؟ يقع في زمان. حينما أقول قام زيد، سيقوم زيد، زيد قائم، كل هذه الجمل متى وقعت؟ الآن في الحال، في زمان التكلم. ولكن هذا لا يعني أن زمان الحال قيد وجزء المعنى الذي وضعت له الجملة، لا. وأوضح دليل هو الجملة الاسمية. الجملة الاسمية متى وقعت؟ حينما أقول زيد قائم. متى صدر هذا اللفظ مني؟ الآن. ولكنهم أجمعوا، حتى النحويين أجمعوا على أن الزمان ليس دخيلا في الجملة الاسمية. فهكذا الجملة الفعلية الزمان ليس دخيلا فيها. هذا هو الدليل الأول. الدليل الثاني، في الدليل الأول تعرضنا إلى فعل الأمر والنهي. أما الدليل الثاني فنريد أن نتعرض إلى غيرهما من الأفعال، والمراد من غيرهما هو الفعل الماضي والمضارع. فنقول ليس فقط فعل الأمر والنهي لا يدل على الزمان، بل حتى الفعل الماضي والمضارع أيضا لا يدل على الزمان. لماذا؟ توضيح ذلك: نسبة الفعل إلى الفاعل على 3 أنحاء. النحو الأول نسبة الفاعل إلى الأمور الزمانية، أي الأمور الواقعة في الزمان والتي تصدر منها الأفعال في ظرف زماني. وهذه الأمور تسمى بالزمانيات، كزيد وعمر. فإن زيدا حينما يريد أن يقوم بفعل من الأفعال فلا بد أن يكون مظروفا للزمان، حتى يقوم بالفعل أمس، يقوم بالفعل اليوم، يقوم بالفعل غدا. المهم زيد من الأمور الزمانية، أي التي لا تقع إلا في الزمان، التي ظرفها الزمان، كقولنا قام زيد. إذن النحو الأول هو نسبة الفعل إلى واحد من الزمانيات كزيد. شنو مقصودنا من الزمانيات؟ الأمور الواقعة في الزمان والتي ظرفها الزمان. النحو الثاني نسبة الفعل ليس إلى الزمانيات وإنما إلى نفس الزمان، كما لو قلنا مضى الزمان، انقضى الزمان. فهنا الفاعل يا والفاعل
هو نفس كلمة الزمان. فننسب الفعل إلى نفس الزمان، مضى الزمان وانقضى الزمان وهكذا. النحو الثالث نسبة الفعل إلى المجردات. والمقصود من المجردات إما كما يقوله الحكماء، حيث يعتبرون المجردات هي الأمور النورانية المجردة غير الذات المقدسة لله سبحانه وتعالى، وإما على ما يقوله المتكلمون إن المجرد منحصر بذاته سبحانه وتعالى، ولا مجرد في الوجود إلا الله سبحانه وتعالى. المهم على كلا الفرضين لو نسبنا الفعل إلى المجرد، كما لو قلنا خلق الله الإنسان، فنسبنا الفعل خلق علما إلى الله سبحانه وتعالى، أو نقول كان الله سميعا عليما. إذن نسبة الفعل إلى الفعل على ثلاثة أنحاء: إما أن ننسب الفعل إلى الزمانيات كقولنا جاء زيد، وإما نسبة الفعل إلى نفس الزمان كقولنا مضى الزمان، وإما نحو الثالث نسبة الفعل إلى المجرد. إذا اتضح ذلك نقول، إذا اتضحت هاي المقدمة نقول: لو كان الزمان دخيلا في معنى الفعل كما يدعي النحاة، للزم من ذلك أن يكون استعمال الفعل بالنحو الثاني اللي هو شنو؟ في نفس الزمان، أو في النحو الثالث إلى المجردات، للزم أن يكون هذا الاستعمال إما خطأ، يعني استعمال خاطئ، أو استعمال مجازي، ولا يبقى لدينا استعمال حقيقي إلا بالنحو الأول، وهو استعمال الفعل في الزمانيات. لماذا؟ الآن قد تسألني لماذا إذا استعملناه بالنحو الأول يكون استعمال حقيقي، أما النحو الثاني والثالث راح يصير استعمال مجازي؟ أما النحو الأول فواضح، حينما نقول جاء زيد فزيد ظرفه الزمان، فيمكن أن نقول جاء زيد مقصودنا في الزمان الماضي، لأن زيد له وجود في الزمان الماضي، ومجيء في الزمان الماضي، ومجيء في الزمان الحاضر، ومجيء في الزمان المستقبل، لأن زيد من الزمانيات. فقولنا إن الزمان دخيل في الفعل معقول بالنسبة إلى زيد، ويكون أمرا معقولا واستعمالا حقيقيا. ولكن إذا جئنا إلى النحو الثاني حينما نقول شنو؟ مر الزمان، انقضى الزمان، مضى الزمان. زين، إذا كانت كلمة مضى اللي هي فعل ماض إذا كانت دالة على الزمان، فايش راح يصير معنى الجملة؟ مضى الزمان، مضى الزمان في الزمان الماضي. وهذا ممكن لو مستحيل؟
مضى الزمان في الزمان الماضي. نسأل هذا الزمان الماضي هو نفس الزمان الذي مضى أم هو غيره؟ إن كان نفسه فيلزم من ذلك اتحاد الظرف والمظروف، فالظرف هو الزمان والمظروف هو الزمان. مضى الزمان في الزمان الماضي يلزم اتحاد الظرف والمظروف. أما إذا قلنا لا هو غيره، هذا الزمان مضى في الزمان الماضي الذي هو غيره، وننقل الكلام إلى ذلك الزمان الآخر. أيضا نقول ننقل الكلام أيضا هو مضى، فهل الزمان دخيل فيه أو ليس دخيلا فيه؟ إن كان الزمان دخيلا فيه فأيضا نفسه أو غيره فيلزم الدور أو التسلسل. المهم إذا نسب الفعل إلى الزمان فلا يمكن أن يكون الفعل دالا على الزمان. ففي قولنا مضى الزمان لا يمكن أن يدعى أن المقصود هو شنو؟ مضى الزمان في الزمان الماضي، هذا لا معنى له، بل هو مستحيل. فماذا نفعل؟ سنجرد كلمة مضى من دلالتها على معنى الزمان. نجردها شنو؟ من معناها ودلالتها على الزمان. وإذا جردناها من دلالتها على الزمان فاستعمالها إما خطأ وإما سيكون استعمالا مجازيا، لأن استعمال الفعل في غير ما وضع له. والنتيجة إذا ادعي أن الفعل الماضي موضوع للدلالة على الزمان فقولنا مضى الزمان سيكون إما استعمال خاطئ وإما استعمال مجازي، وكلاهما باطل، لا خطأ ولا مجاز. أما كونه ليس خطأ لأنه وارد في الآيات والروايات نسبة الفعل إلى الزمان، فكيف يكون خطأ؟ وإما أنه ليس مجازا، فلأن المجاز يحتاج إلى قرينة، ونحن بوجداننا نشعر عدم الحاجة إلى قرينة. ونفس الكلام نعيده في النحو الثالث، اللي هو شنو النحو الثالث؟ في المجردات. فحينما نقول خلق الله الإنسان، كلمة خلق إن كان الزمان دخيلا في معنى الفعل ايش راح يصير المعنى؟ خلق الله الإنسان في أي زمن؟ في الزمان الماضي. والمجرد لا يمكن أن يقاس بالزمان لأنه فوق الزمان، هو مجرد عن الزمان والمكان، فكيف ينسب الزمان إليه؟ فأيضا نفس الإشكال، نقول نسبة الزمان إلى المجرد إما خطأ أو مجاز، وكلاهما باطل، لأن الخطأ غير متوقع، لأنه ورد ذلك في القرآن الكريم، كان الله عليما حكيما، فكيف يكون خطأ وهو وارد في القرآن الكريم؟ وليس مجازا. لماذا ليس مجازا؟ لأن المجاز يحتاج إلى قرينة، وهذا المعنى لا يحتاج إلى قرينة بالوجدان. النتيجة هنلخص المطلب: لو كان الزمان دخيلا في الفعل الماضي وفي الفعل المضارع لما كان الاستعمال حقيقيا إلا في نسبة الفعل إلى الزمانيات. أما نسبة الفعل إلى الزمان أو نسبة الفعل إلى المجرد سيكون استعمالا خاطئا أو مجازيا، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. إذن
الزمان ليس دخيلا في معنى الفعل. قال ثانيا بل، هذا الدليل الثاني، بل يمكن منع دلالة غيرهما، غير من؟ غير الأمر والنهي، اللي هو شنو غيرهما؟ يعني الماضي والمضارع. بل يمكن منع دلالة غيرهما من الأفعال كالماضي والمضارع دلالته على الزمان، نمنع دلالته على الزمان زين، إلا في مورد، إلا بالإطلاق والإسناد إلى الزمانيات. بالنسبة للزمانيات هذا يمكن قبوله، لكن بالنسبة إلى غير الزمانيات فهذا لا يمكن، لأنه يلزم الخطأ أو المجازية ولا نقبل به. وإلا، يعني شنو وإلا؟ يعني لو لم نمنع دلالة الأفعال على الزمان بالإطلاق أو الإسناد وقلنا بدلالة الأفعال على الزمان، لزم القول بالمجازي أو الخطأ. طبعا قلنا إما يلزم الخطأ أو المجاز. والتجريد، التجريد عن من؟ عن قيد الزمان، يعني لا يصح الاستعمال إلا بالمجاز والتجريد عن قيد الزمان. متى؟ بالنحو الثاني والثالث، عند الإسناد إلى غيرها، غير من؟ غير الزمانيات، اللي هي شنو؟ من نفس الزمان كقولنا مضى الزمان، والمجردات كقولنا خلق الله تعالى الإنسان. فالفعل إن كان دالا على الزمان فنسبته إلى الزمان أو نسبته إلى المجرد إما خطأ وإما بالمجاز، وكلاهما باطل. النتيجة الزمان ليس دخيلا في الفعل. طبعا بيّن ليش كلاهما باطل. ليش كلاهما باطل؟ لأنه قد ورد في الروايات والآيات، وإذا قد ورد في الآيات والروايات فهو استعمال صحيح أم خطأ؟ استعمال صحيح. زين، إن قلت هو مجاز يحتاج إلى قرينة ولا توجد قرينة. فإذا قلنا بما قاله النحاة فلا بد أن نلتزم أن الاستعمال الحقيقي منحصر بالزمانيات، وهذا ما لا يلتزم به أحد حتى النحاة نفسهم، إذ أن النحاة لا يفرقون بين الزمانيات والزمان والمجردات في أن النسبة إلى الجميع هي نسبة حقيقية والاستعمال حقيقي. فالمعنى الدال على الزمان ليس دخيلا في المعنى الموضوع له الفعل الماضي والفعل المضارع. نعم، ملاحظة أخيرة، نعم أحيانا يدل على الزمان الماضي ويدل على الزمان الحالي أو المستقبل لخصوصية خارجة عن المعنى الموضوع له اللفظ. مثلا قولنا قام زيد، الآن أنت بالتبادر والوجدان تفهم أن هذا القيام حصل في الزمان الماضي أو لا تفهم؟ تفهم الزمان الماضي أو لا تفهم؟ جاء زيد، قام زيد، نفهم أنه في الزمان الماضي، ولكن هذا لا لأن الزمان الماضي دخيل في المعنى الموضوع له اللفظ، وإنما لخصوصية عقلية. ما هي تلك الخصوصية؟ وهي أن الفعل الماضي يدل على نسبة واقعة قد وقعت وخرجت من القوة إلى الفعل، وخروجها من القوة إلى الفعل ووقوعها يستحيل أن يكون في الزمان المستقبل، وإنما لا بد أن يكون
تحققه في الزمان الماضي. فقولنا قام زيد تدل على خصوصية. شنو هي الخصوصية؟ أن القيام قد وقع وخرج من القوة إلى الفعل. زين وقوعه وخروجه من القوة إلى الفعل لا يمكن أن يتصور عقلا إلا إذا كان في الزمان الماضي. فالدلالة على الزمان الماضي هي دلالة وضعية أم دلالة عقلية؟ دلالة عقلية. وهكذا نقول في الفعل المضارع زيد سيقوم إذا في المستقبل. أيضا نقول لخصوصية. ما هي الخصوصية؟ أن الفعل دال على الانتظار والترقب، والانتظار والترقب عقلا لا يكون إلا في الحاضر أو المستقبل. إذن الدلالة على الزمان لخصوصية عقلية لا لدلالة وضعية كما يدعي النحاة. قال نعم لا يبعد أن يكون لكل من الماضي والمضارع بحسب المعنى خصوصية. هاي خصوصية اسم يكون، أن يكون لهما خصوصية أخرى غير المعنى الموضوع له الله. هذه الخصوصية موجبة عقلا للدلالة على وقوع النسبة في الزمان الماضي في الماضي. شلون العبارة؟ للدلالة على وقوع، افتح قوس، النسبة في الزمان الماضي. النسبة في الزمان الماضي إذا كانت واقعة فهي متى تقع؟ تقع في الماضي. وهذه دلالة عقلية وليست دلالة لفظية. وفي الحال أو الاستقبال في المضارع طبعا كلامنا كله فيما إذا كان الفاعل من الزمانيات. أما لو كان الزمان أو المجردات فهذا لا معنى له. إذن الدلالة على الزمان دلالة وضعية أم دلالة عقلية؟ دلالة عقلية وليس كما يدعيه النحاة أنها دلالة وضعية. الدليل الثالث أو المؤيد سيأتي. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. شيخنا عن دلالة العلية العقلية والهذه هاي من دلالة غير يعني احنا لو ما وضع اصلا دلالة فعل ولا جو الحاد قالوا فد شيء انا ما يصير عندي على الوضع دلالة الوضع دل على ما